يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. لالا، شو هاد الحطه؟ كاين ضياف يجوا aujourd'hui. ضياف كثيرة هادي، ماشي متعرفي حتى واحد؟ No, my family، بنات عمي. انا عرضتهم، قلت لهم يجوا ياكلوا يشربوا ويروحوا دارهم. شا غادي ياكلوا ويشربوا؟ الحالة راها ناشفه. Si si، no، لازم نديروا حاجة كبيره، يا نديروا مكروته وانتي. ها صح، كتر خيرك. انا على بالي غادي يجيو يقلعوا حزام الشر كيما انايا. هاي من جات في المقروط والماء مغلي. Please، روح ديرنا مكروطه وخلي الماء avec le thé. غادي ندير هادوما غير في وجه ضيافك ووص عليهم ربي ونبي، لا انتيا ها قطرة ما وخسارة فيك. هاي it's easy. هادو قصاش غادي يجوا دروك؟ No، dans un moment. مين ناكلو ونكملو وديروا la sieste ونوضو، so هما classe، ce n'est pas n'importe qui، so مين نوضو يجوا. صح، ما تعرفش غادي ديري، تروحي ديك الكوزينة غادي تقلبيها قليب، ترجعيها هاك تشعل، غوسي هذوك الماعن وراكي تعرفي الحياة كي غادي ديري لها. عندك لا يجوا ضيافك la classe ويلقوا كوزينتك dégueulasse. Okay honey، no problem. تفكرت حاجه، ما عنديش عسيله للمقروط. Oh، it's easy. اكتب في ورقة واش تسحق وهاتي لي money. Yes, I don't have money, Lisa. I don't have money. I'm poor. اعطي لي money واكتب في ورقة واش تسحق ووري لي حانوت وروح نشري لك. No problem. اركحي، ريحي في بلاصتك، عيتيني، خمني دارني حق انا. لا ولا نتصرف بيك في الصوالح تاعك تولي شاطرة وقافزه كي خلعتني. Thank you. So now حاول روح جيب مكروطة، fruit، chocolate، cajou، amande، cacahuètes و flowers. لازم صالون يكون كبير. ما فهمتي لالا، غادي يجوا يخطبوك وما قلتيليش؟ غير قولي لي غادي نوقف معاك. Perhaps، but هذا avant projet، projet صح، راجل ما على بالوش بلي حاب يزوج. صح، والورده علاه؟ تاش غادي ندير دروك انا من نهود؟ غادي نجي معايا pâtisserie، يا نجي معايا خاتم، هكا نروحو نخطبو الشير باش نكملو الكشفه غاية. No، هو على بالي وانا على بالو، بصح خواتاتو لازم من يشوفوا ليزا يقولوا له ليزا wow، ليزا nice، ليزا beautiful، so حاول روح زوجها وجيبها لدارو. Yes، I'm so excited. يا لي يا حي، هذه سموها التسيتيت والشيتا. انا دروك غادي نهود ياك، غادي نروح نقضي نجيب شراهو خاص، هذوك الحوايج راهم في الحبل. روحي دخليهم صاي نشفوا يبسوا كي سعدي. Okay, no problem. دوك نحيته ونخبي سعدو ونخبيه في بيته. لقيتيه ها ولا وراه وجهي. Okay. Oh my God. Hello cousine. وش رايك؟ Hello. I'm fine and you? Hello, bienvenue. خلينا. اسمحي لي، عندك دار شابه لازم تقولي ليش ساكنة فيها وحدك. اش من دار انتي بلعي علينا. وش راكي ليزا لاباس؟ وش راهو عمي رشيد؟ على بالك والله غير بابا مسكين تقلق عليه، ماشي ساهل واش جاز عليه، ماشي ساهل. والله ما ساهل. شكون répondre الاول؟ Okay, no problem. So باريس بين نبدا من الكبير للصغير. Number 1 هادي دارو ودارو وحده. Number 2 راني لاباس، même très très لاباس. Number 3 بابا راهو très très good. But باباك وش بيه مقلق؟ راهو مريض مسكين. لاباس عليه. Même انا تاني بابا راهو très très good. اسمعي، روحي كاش ما تجيبي لنا عفسه ناكلوها، فهمي روحك انا ميتين بالجوع. ما كليتوش في داركم؟ انا قلت لها يا حبيبتي، هي اللي ما حبتش، حبت تدق طياب يديك. Okay, no problem. وعلاش ياكلوا يديا؟ Cannibales هادو. اوه الدار شابه اختيتو. شتي انا عجبني داك ال rideau وقلت نصلو ونديه معايا. اسمعي، والشيخ بابا يقولنا باللي عمكم رشيد كولا ودار faillite، والله ماشي باين على بنته يا اختي الخير والعز هذا اللي راي فيه. صح والله ما باين عليها. سمعي، انني دورتها في راسي وفهمتها وهي الطير. واش فهمتي؟ فهميني معاك. دوك عمي رشيد ما عندوش طفل. نعم. يقول لك انا غدوه تتغمض عيني يجيو يصرطوا كلش، يقول لك نكتب كلش على اسم هاد البهلوله وراسك والله ما نحين نديو حاجة. نقول لك حاجة، دوك تبان، دوك نجيبو راس الخيط، هاد البهلوله باينة فيها تحكي كلش، غير ما تخافيش. سليها سليها. لا لا عليا. هاي ماما راكي وراه البلاطو، وراه le jus، وراه مقروطه. Oh my God. الو يا كايمه، mes cousines جاو وحابوا ياكلوا، ما كانش ماكله، ما كان والو. واش دير ليزا؟ يا قالوا حاب ياكل يديه، ما فهمت والو. Please وراك. Okay, thank you, thank you. Okay, yeah, okay, thank you. شفتو دارو ولا ما شفتوش؟ So واحد تشوف la maison le temps que يوجد فطور. انا حبيت نشوف خزانتك والقش و les accessoires. انا حبيت نشوف الدار مليح. ليزا ما جابش بزاف حوايج because just pour un mois. Yeah جبت غير شوية حوايج. مسكين ليزا، وذهب عنده. على حسب الشوفه ما كان والو يا اختي، الريح في الشباك اللي كيسروالها مقطع. شتي نحي يدك. نشوف معاك. تي هادو مقزادر. ادي يا اختي خمل ما كانش. هاكي انتي هادي تاع الكلاب هاكي. اسمعي، على حساب الشوفه المراة منين ما كابتها اي مسهلة. شوفي غير تخرج من نكزو وحنا نحكمو الدار. وإلا صطالت لهنايا وما حبتش تروح، كيفاش نديرو ديك الساعة؟ كيفاه نديرو؟ تما نطمعوها بكنزي. ليكي ليكي واش لقيت؟ ها شتي هاي psychopathe هادي نقدروا لها. شوفي غير تخرج حنا ننكزو صوتي ونحكموا لها الدار، كي تعصعص وتحب تلعبها حاجة نطرطقوا لها الوجه ال deuxième. اسمعي وين راحت المهبوله هذه؟ أرواح كولو c'est prêt. كاش رشته ولا بكبوكه؟ Now you will see. ها Come. هيا سي هيا. oui سي اختي. لا رشته لا بكبوكه، هادو des salades برك. وقتاش درتي هادو كامل ليزا؟ شتي انا نسيت sac ي، سني نروح نجيبو ونجي. روحي روحي. اسمعي لقيت واحد المراة في الكوزينة. شكون راهو في الكوزينة؟ ما على باليش، بالك la femme de ménage. Normally yes, she is my maid. سما خدعتيني ليزا، هادي ماشي ماكلة يديك، قولي ماكلة la femme de ménage. استناي، هي بالك ماشي la femme de ménage، بالك هادي هي اللي حكى لنا عليها كنزي. روحي روحي دوسي وقولي لنا شكون. نوضي. وين يروح؟ اقعد كول. So delicious. واش لي كول يكول راسك. اسمعي بالك هادي هي قالنا عليها مليحة بصح قبيحة. Oh yes، كنزي عنده صح، قال لكم حق. الهيبة قبيح قبيح dangerous واعر. اها حنا على بالنا بلي العايمه شابه وعاقله وبنت فاميليا يا خي. اسمعي انا نقول لك حاجة. انا بنت famille تاعكم، but your uncle خو daddy تاعكم، so انا شو بنت famille. نقول لك حاجة، انا نروح نشوفها. قال لي كنزي شوفيها وقولي لي. واش قال لك كنزي؟ قال لي شوفيها وقولي لي. ما تروحي تشوفيها ما والو، عيطي المخلوقه منا نشوفوها كامل. عيطي عيطي. Stop، انا شوفوني انا شابه شابه بزاف، شابه عليها وعاقله كيفكم. ليزا اني جاية انا واختي باه نعيشوا معاك. علاش ما عندكمش داركم؟ Si عندنا حبيبتي، بصح بنتي يا بنت عمنا، ما نقدروش نخلوك تعيشي وحدك في دار كيما هكا ولا لا؟ لا No، انا ما نسحقكمش، انا عيش وحدي sans problème. Show me السلسلة تاعي. لاتاي لاتاي ليزا، روحي جيبي لنا لاتاي. سرقت لي السلسلة تاعي. لا لا احنا ما نسرقوش، انت سراق. Oh my God. قال له سرقت لها السلسلة تاعها. شتي امينه كيف تهضر معانا؟ يا يما خوفي من ربي، شوفي نصوتي عليها نقطع لها دوك زوج شعرات كي عدنا حنا سراقات. خلاص ريتاج quand même رانا في دارها. دارها ماهيش دارها، دارنا حنا تاني يا لالا. ما تنسيش باللي بابا يسال في الورد. يلا ça y est قعدتوا كليتوا شبعتوا قطعتوا فينا، ça y est دروك مع السلامة، يلا برا. ايه لالا ما عم بالكش مع من راكي تهضري واقيل ماهوش باين لك. اوكي غاية شكون انتيا؟ فكريني، هذه اللي قالها لك الشيخ، همي همي جيني من دمي، ما تحشموش، قليلة خير، قري على ديك السلسلة تاعها غادي تقلعيها. حنا ما نحشموش حنا. شوفي لو ما خوفي من ربي نضربك بهذا ال sac، شوفي في هذاك يخلي حد ضربني. اسمعي بالك تمسي لي اختي يا. On est deux contre deux وراكم no راكم في داري. امشي امشي ريتاج، خلينا من هاد الجيعانات هادي، هادي وجهها وجه لندن هادي. امشي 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 خلينا منها. شوفي والله ما ننساها لك يا ليزا. ها انا اسمي مبروكه ونسيتك déjà. Dehors dehors، ما حبش اشوفك dehors. برا برا روحوا ولا ندير فيكم شامة تفكروا طول حياتكم. ايه هاكي يا الجيعانات يا السراقات. شوفي لو كان تشوفوا كنزي ها وجهي يندب عليكم، تقعدوا ان شاء الله تقراسوا ولا عالدار نديوها طو طار. مشي مشي جيعانات. Tôt ou tard baby. Tôt tard. Yes. من تبعيني. قدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل.